السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الركراكي في المباريات الدولية الودية ضد أنغولا وضد موريتانيا في أواخر شهر مارس، 22 مارس و 26 مارس، أنغولا موريتانيا. ساعة الاختيار حكيت عليه أنت، الاختيار أنه منتخب المغرب سيواجه منتخبات إفريقية استعدادا لتصفيات المونديال. كانوا عيط الأربعة جول هو ركراكي. يزينا عبد الستار من الضمار الزايد هاي. donc اليوم كي تشوف هاي الاتحادات اللي قاعدة تغير وشوف التغيير، معناها تغيير على مستوى عالي. وقت اللي تحب انت تقحم اسامي جديدة وروح جديدة في الفريق وتحسن الفريق فنيا، تجيب لاعبين فنيا على مستوى عالي. كي تشوف اليوم اول مرة دياز، معناها ابراهيم دياز في الياس اخوماش نجم فياريال، كيف كيف الياس بن صغير موناكو، يرجع رحيمي، كيف كيف عندهم des joueurs من l'équipe olympique، كيف كيف عيط لهم. فما لاعبين ما نعرفش الاصابة ولا لا، مزراوي ماهوش مزراوي بعد الاصابة كاس افريقيا للامم يعني رجع بطريقة بطيئه. مازال بوفيل ماهوش موجود، املاح كيف كيف، سايس كيف كيف ماهوش موجود. سايس كي قايد فريق غريبة، معناها ما نعرفش شنو هي الاسباب اللي خليته مش موجود. لكن وقت اللي ننظر في قائمة كيف هكايا نرى انه قائمة قوية على المستوى الفني، قادرة انها تعمل الفارق. وظاهر اليوم انه الركراكي ما عندوش خيار اخر الا الفوز بكاس افريقيا 2025 اللي هي باش تحتضنها المغرب. donc الاتحاد المغربي قام بمجهود كبير، surtout انه ابراهيم دياز اليوم نجم ريال مدريد ولاعب الشهر في فيفري، قاعد ياخذ في temps de jeu كبير في ريال مدريد وقاعد يسجل، حتى شفناه في ال Champions League مع لايبزيغ. انت تقدر انك تجيبه على حساب المنتخب الاسباني، donc هذه ضربه قوية ونقطة مهمة للمنتخب المغربي في قدم الاستحقاقات، لانه باش تولي عنده ثقل كبير و différence، خاطر sur le plan individuel وقت اللي عندك فلته اللي نجم وقت اللي حتى انت صار un blocage هو يديبلوكي la situation ب un geste technique، ب un exploit individuel قادرين يعملوا. عكس احنا وقت اللي تشوف القائمة نتاع المهاجمين نتاعنا ما تشوفش حتى واحد ينجم يسجل هدف، قادر انه يسجل هدف. هذاك.